يا رب ترزقني من الخير الوفير وتجعل لي الدنيا على كيفي تجي، ولا تخليني لغيرك استجير، ولا فيه غيرك يا إلهي ارتجي. أنت الوحيد العالم بما في الضمير، وتعرف مداخيلي وتعرف مخرجي. تظلمني القلة وينصفني كثير، ومن نيتي من فضل ربي معرجي. كم ليلة أدعيك في صوت قصير، لو كان لي صوت على الدعوة شجي. ترزقني من الخير الوفير وتخلي اللي ما يجي غصب يجي. اللهم آمين.